boli jest moją serce uletaj urywkami glatają السلام عليكم مرحبا بكم في لاشين قبتيكو دونك ان شاء الله اليوم غنشوفوا الشابيتر الخامس اللي هو لا سيغمونطاسيون. من بعد ما شفنا قبل في لي فيديو اللي قبل شفنا ديفينيسيون لا نوسيون دو مارشي، شفنا 4 لي شابيتر. وكما قلنا بان الماركتينغ هو واحد لونسومبل ديال لي ديمارش اللي قلنا تنبداو باتود دو مارشي اللي هو الماركتينغ اتود، تندوزو للماركتينغ استراتيجيك، وعاد تندوزو للماركتينغ اوبيراسيونيل اللي هي اخر فاز ولا اخر ديمارش اللي تتكون من لي 4 بي. اليوم غنشوفوا اول حاجه عندنا في الماركتينغ استراتيجيك اللي هي لا سيغمونطاسيون. بالنسبه اليوم نشوفوا لي كريتير دو سيغمونطاسيون، le choix des critères de segmentation, la mise en œuvre de la segmentation du marché étudié, ou نشوفوا في الاخر les stratégies. باش نبداو الكور ديالنا اليوم غادي نشوفوا واحد لا ديفينيسيون على la segmentation. Donc la segmentation est une méthode de découpage ou de division du marché en groupes de consommateurs homogènes en appelant le segment. Donc عندي هنا واحد لو مارشي، دونك هنا عندي واحد لو مارشي. Donc la segmentation consiste à découper هاد لو مارشي à des segments، يعني واحد تنقسموهم ل des groupes اللي هما homogènes. مثلا تنقسموهم مثلا selon l'âge ولا selon le sexe ديالهم، ça dépend. دونك دابا في لا سيغمونطاسيون التقسيم ديالنا تكون مبني على دي كريتير. دونك العوامل اللي نقسموا عليهم دي كريتير، يعني العوامل اللي نقسموا عليهم. دونك بالنسبه لهاد لي كريتير لي دي سيغمونطاسيون غنلقى عندي 4 كريتير. اول حاجه عندي هي سوسيو ديموغرافيك، دي كريتير سوسيو ديموغرافيك. ثاني كريتير عندي لي كريتير جيوغرافيك، عندنا بسيكوغرافيك وعندنا كومبورتمونتو. نبداو باول نوسيون دي كريتير. عندنا لو كريتير سوسيو ديموغرافيك، اما لو سيكس، لاج، تاي دو فوايي، ناسيوناليتي، éducation, revenu, taille et poids, profession et catégorie sociale. بالنسبة les critères géographiques عندنا le lieu d'habitation، climat، type d'habitation. donc هنا تنعتمدوا في الديكوباج ديال لو مارشي ديالنا على lieu d'habitation. مثلا تنقول نقسم الناس الرباط بوحدهم، الناس ديال سلاب بوحدهم، الناس تماره بوحدهم، الناس فاس بوحدهم، كناس بوحدهم et ainsi de suite. بالنسبه لي كريتير بسيكوغرافيك عندنا البيرسوناليتي، اتيتود، ستيل دو في. يعني تنقسم لو مارشي ديالي على حسب مثلا لو ستيل دو في. مثلا تنقول عندي واحد لو ستيل دو في اللي هو مثلا خاص تنقسمو بوحدو، واحد لو ستيل دو في ديال لي بيرسوناليتي دي بيرسون بوحدهم. دونك تنبني ولا تنقسم le marché ديالي selon des critères تيتسموا psychographiques. بالنسبه لي critères comportementaux عندنا soit par qualité consommée, habitude de consommation ou d'utilisation, avantages recherchés, situation d'achat, degré de fidélité. donc تنقسم هنايا le marché ديالي selon مثلا situation d'achat ولا degré de fidélité. يعني تنقول هما الناس اللي فيدال للشركه، هما اللي شويه، هما اللي كاع ما تايقينش في الشركه. دونك تنعتمد على هاد لو كريتير ديال كومبورتمونتو. دابا نشوفوا لو شوا دي كريتير دو سيغمونطاسيون. pour aboutir à une segmentation efficace, il faut choisir les critères en fonction des caractéristiques suivantes. اول حاجه لا بيرتينونس، يعني باش نبني واحد لي سيغمون اللي هما مزيانين و هوموجين بعضياتهم خاصني لا بيرتينونس. ثاني حاجه لا بوسيبيليتي دو ميزور، يعني يكونوا لا ميزورابيليتي، يعني عندهم واحد القياس معين.
واخر حاجه عندنا هي لا فالور اوبيراتوار يعني l'accessibilité ils donnent lieu à l'accès ليهم. بالنسبه لا mise en œuvre de la segmentation du marché étudié اول حاجه عندي دونك كيفاش ندير باش ندير هاد لا سيغمونطاسيون. اول ايتاب عندي هي دابور ايدونتيفي لي باز دو سيغمونطاسيون دو مارشي ايتودي، نحدد لي باز ديالي علاش انا باغي ندير هاد السيغمونطاسيون. ثاني حاجه ديفلوبي لي بروفي دو سيغمون ريزولطون يعني نقسمهم ونديفلوبيهم يعني نكادريهم. اونفان ميزوري لا تري دي سيغمون يعني بحال قلتي باش نكادريهم تنعرفهم. دونك ديك الساعه تنبدا ندير دي مثلا دي بوليتيك عليهم، المهم تنميزوريهم تنكادريهم. بالنسبه للاستراتيجي عندي 4 الاستراتيجي نشوفوا كل استراتيجي بوحدها. عندي اول استراتيجي هي لانديفيرونسياسيون، استراتيجي الثانيه الكونسونطراسيون ولا ديفيرونسياسيون ولا لادابتاسيون. دونك نبداو بلا استراتيجي الاولى عندي هي l'indifférenciation يعني c'est l'anti-segmentation. Il s'agit donc de traiter tous les segments de la même façon يعني انا باش نقسم لو مارشي على شكل دي سيغمون تنتريتي كاع لي سيغمون اللي قسمت بنفس الطريقه اللي تنتريتيها ولا تنابورديها مع لي زوتر سيغمون. بالنسبه للكونسونطراسيون l'entreprise concentre ses efforts sur un seul segment يعني باش نقسم المارشي à des segments l'entreprise تتكونسونطر على سيغمون واحد ولا جوج، المهم شي حاجه محدده. بالنسبه للديفيرونسياسيون un produit différent pour chaque segment. L'entreprise est présente sur tous les segments. نفس الشيء بالنسبه للانديفيرونسياسيون. شو الفرق بيناتهم؟ لانديفيرونسياسيون هي ما تتفرقش يعني تعطي نفس سيغمون لو ميم برودوي. باغ كونط ديفيرونسياسيون كل سيغمون فهاد لو مارشي اللي قسمات تعطي واحد لو برودوي ديفيرون على لوطر سيغمون. بالنسبه للاستراتيجي ولا استراتيجي الاخرى عندي هي لادابتاسيون ان ميم برودوي ادابتي ا ديفيرونس سيغمون يعني بحال الشكل ديال الديفيرونسياسيون يعني مثلا غير هو في لادابتاسيون تنعطي لي سيغمون لو ميم برودوي. دونك ما ان ميم برودوي ادابتي ا ديفيرونس سيغمون بحال الشكل ديال لانديفيرونسياسيون باردون بحال الشكل ديال لانديفيرونسياسيون. دونك هكا نكونوا سالينا الشابيتر ولا لا بارتي ديال لا سيغمونطاسيون. اذا عندكم اي سؤال ولا تساؤل ما تنساوش تطرحوا لي في لي كومونتير وما تنساوش تابوناو في لاشين باش يوصلكم اي جديد.